السلام عليكم. معكم بدر الدين لاباكو. اليوم ان شاء الله on va découvrir واحد chapitre على la technologie du type college ou la technologie du type à rayon X. Donc توكلوا على بركة الله. دونك البلان ديالنا غيتحدد على دو بارتي. بروميير بارتي غنتحدثوا عليها اللي هي الفيزيك ديال رايون اكس يعني كوم رابيل. بطبيعة الحال غنتحدثوا على technologie de production des rayons X en radiologie générale. Parce que les rayons X, ce sont des rayons utilisés dans plusieurs domaines. Dans le domaine de la sécurité, dans le domaine des recherches, aussi dans le domaine de l'énergie médicale. C'est pour ça que, Inch'Allah, la partie de la présentation toujours en relation avec l'imagerie médicale. Donc, Allah. اول حاجه الفيزيك ديال غايومون. فاش نحددوا على الفيزيك ديال غايومون اول حاجه سي كوا يعني شنو هو ان غايون اكس. دونك كوم ديفينيسيون غايون اكس هما سون دي زون الكترومagnétiques à haute fréquence يعني dans la longueur d'onde et comprise entre 5 picomètres et 10 nanomètres. دونك كما كتعرفوا لو سبيكتر الكترومagnétique راه فيه بليزيور انترفال فيه بليزيور غام. كاين لي غايون اكس لي غايون غاما لي الترافيولي لي لوميير فيزيبل اكسيتيرا. هادو كامل كيتسموا اوند الكترومagnétique. ولكن سي كوا يعني كي ديفير واحد على الاخر بيان سير كاين دو كاركتير اللي هما لونغور ديال لوند لاندا و الفريكونس باش نكونوا واضحين. الوغ هاد الانرجي ديال هاد لي رايون اكس هما كيكونوا محصور ما بين يعني كيلكو الكتروفولت ا بلوزيور ديزان ديال ميغا الكتروفولت. يعني هادشي كيعطينا الحق ان نكلاسيو هاد لي رايون اكس في لا فاز ديال لي رايون ايونيزونت. Généralement, في imagerie médicale, كنخدموا بدي انرجي ما بين 40 à 130 كيلو الكتروفولت. يعني هاد الانرجي يعني ان باسيون ولا واحد مريض يعني واحد الباسيون يدير لي غايون اكس عطانا دي غايون اكس فهاد لا غام دينيرجي هذيك لي غايون اكس مقدرش تاثر عليه. باغ كونطخ الا استعملنا يعني دي انرجي ما بين 6 à 25 ميغا الكتروفولت في هاد الحاله هاد الانرجي تقدر انها تكون هي تري دونجورو على الباسيون وتقدر انها تدخويغ ولا تقتل لنا لي سيلول بطبيعه الحال لي زورغان. سي بور سولا كنستعملوا ما بين 40 à 130 كيلو الكتروفولت كنستعمل في زيكزامان ديال الدياغنوستيك يعني ماجري ميديكال. وما بين 6 à 25 ميغا الكتروفولت كنستعمل في الراديو ثيرابي انها عندها غول واحد اخر لان كنقتلوا بها هذوك لي سيلول مور يعني سواء جزئيا سواء كليا. طبيعة الحال أغلبية فيكم غادي يتسائل على لا غولاسيون يعني لا غولاسيون ما بين لا غولاسيون ديال الانرجي ديال هاد لوند الكترومagnétique. دونك بيان سور لا غولاسيون يعني هي لي لا فريكونس. طبيعة الحال باش نقولوا فريكونس يعني لي على لونغور لوند يعني سولون لا غولاسيون سويفون يعني الانرجي ديال واحد الفوتون انرجي لوند الكترومagnétique كتساوي هي اش ني. بطبيعة الحال اش هي لي كونستون دو بلانك و ني اللي هو لا فريكونس ديال هاد لوند اون هرتز. بطبيعة الحال ني راه كتساوي لا سيليغيتي سور لوندا. لا سيليغيتي هي لا فيتاس يعني 1 متر باغ سكوند و لوندا سي لا لونغور دو لوند. فوالا هادي هي لا غولاسيون اللي كتجمع ما بين لينيرجي و لا فريكونس. سي بون واضح هادشي. اول حاجه دونك قبل ما ندوزو لي تيب دو برودكسيون فيزيك دي رايون اكس اول حاجه بدنا نعرفو كوم ديفيزيون شنو هو كيف او كيفاش يعني كيفاش كنحصلوا على هاد الفينومين ديال البرودكسيون دي رايون اكس اون جينيرال. يعني كما كتعرفوا بان لا برودكسيون دي رايون اكس هي في سويت اون انتراكسيون فوالا ديال واحد الكترون فوالا واحد الكترون اللي هو غادي بواحد لا فيتاس اللي هي très élevé, la plus grand. Donc, le civil métallique. Donc, on voit le civil métallique après. Métal. Oxycon très dense. Un métal oxycon très dense. L'interaction avec l'électron, la probabilité de la production des rayons X. ماشي onde واحدة. مزيان. Alors, généralement, et lorsqu'on s'intéresse au phénomène physique strict, on remarque qu'il y a deux phénomènes différents
ديال برودكسيون دي رايو اكس. كاينه لو فينومين الاولانيه اللي كتسمى لانتيراكسيون الكترون نوايو، وكاينه ثاني انتيراكسيون الكترون الكترون. نشرحوا بعدا الاولانيه ندوزو للاخرى. دونك في لانتيراكسيون الكترون نوايو يعني كتكون واحد لوند، كتكون واحد الكترون جاي بواحد لافيتاس بلي غران. هاد الالكترون فاش كيقرب يدوز من واحد النوايو، كتعرف ان الالكترون هو شارجي نيجاتيفمون والنوايو هو شارجي بوزيتيفمون. يعني فاش كيقرب هاد الالكترون نوايو بطبيعه الحال كيديفيا. فاش كيديفيا مسافه تاعو باغ كونطخ هذيك لا فيتاس تاعو كتنقص، وكيعطي ليميسيون تاع واحد الغايومون. هذا كيتسمى هو لو غايون اكس. هذا مثال بسيط. مثلا واحد الطوموبيله غادي بواحد السرعه كبيره بزاف، واحد شويه يعني فرانات. طبيعه الحال اش كيوقع ليها؟ يعني هذيك اش وقع ليها طبيعه الحال هذوك الوقيف تاعها كيتحول لها دي فخوطمون، يعني بفرانات، يعني بحال كتحك مع الارض. يعني كتكون واحد بيخ ديال ديك لا فيتاس تاعها. هنا في هذا ليكزومبل يعني ديال لانتيراكسيون الكترون نوايو، يعني الالكترون كيكون جايب واحد لا فيتاس كبيره بزاف، يوفو كيقرب واحد النوايو اللي هو شارجي بوزيتيفمون، اش كيوقع ليه؟ كيديفيا. وفاش كيديفيا اوتوماتيكمون كيعطي واحد لوند الكترومغنيتيك اللي هو كيتسمى هما لي غايون اكس، اولا كانت في هذه الحاله كيتسمى لي غايون اكس دو فريناج. طبيعه الحال هاد الغايون اكس كما قلتو عنده واحد الانرجي، وكما شرحنا قبل ان هاد الانرجي اللي هي ديبون باش بلا فريكونس، لان اج سي une constante بلانك كونستونت، دونك الانرجي اي بروبورسيون لا فريكونس. مزيان واضحه. دونك بيان سور لوغسك لا سيبل اي دو ناتور بلي دونس، يعني هاد الميطال، يعني هاد النوايو، يعني هاد الميطال هذا الا كان بلي دونس، يعني لينيرجي ترونسبورتي، هاد لينيرجي ترونسبورتي باغ سو غايمون دو فريناج يعني كيكون كبير بزاف هذا. وفي هاد الحاله نقدروا نسيتيو دون لا غام دي غايون اكس. دونك اش نستافدو؟ لاننا نستافدو الا بغينا نحصل على غايون اكس بهاد لانتيراكسيون الكترون نوايو، خصنا نحققوا جوج حوايج. نحققوا بان لينيرجي اللي تدخل انسيدون، هاد لينيرجي غادي الالكترون اللي غادي يجيب واحد لينيرجي كبيره بزاف. وثاني حاجه خصنا هاد لو سيبل باغون، هاد لو سيبل يعني هاد النوايا، هاد لو سيبل هو سي ماتيريو، وهذا هو انصومبل ديالاش دي زاتوم. هاد النوايا خص يكون يعني خص يكون النوع اتوميك تاعو يكون كبير بزاف. مفهوم هادشي؟ واضح مزيان. دونك كونسيرنون لا دوزيام يعني méthode de production ديال لي رايون اكس هي انتراكسيون الكترون الكترون. دونك فوالا عندنا واحد سيبل قلنا سي ماتيريو سون انصومبل دي زاتوم، حنا خدنا واحد لاطوم منها. هاد لاطوم بيان سور عندنا واحد نياج ديال الالكترون. فاش كنجيب واحد الالكترون هو انسيدون جايب واحد ليفيتاس كبيره، كيدخل في انتراكسيون مع الالكترون الاخر. وطبيعه الحال هاد الالكترون باش يخرج من هذيك لاكوش كتكون شاده واحد ليزون، واحد الانرجي ديال ليزون ما بينه وبين لاطوم. دونك يعني باش هاد الالكترون يخرج خص تكون الانرجي ديال الالكترون اللي جاي بها خص تكون كبيره من الانرجي ديال ليزون ديال هاد الالكترون اللي كاينه في هاد لاكوش. طبيعه الحال اللي كانت كبيره او تيكال، هاد الالكترون واش يوقع ليه؟ كيتيجيكتا، كيخرج. وفاش كيخرج لاطوم خص توجور تولي في ليطا ستابل، ما تولي انستابل. واش كيجي هذاك الالكترون هذا في الالكترون كي في الدوزيام كوش، يعني الكوش اللي موراها كيهبط كيعمر بلاصه ديال الالكترون اللي مشى. وفاش كيدير هذاك الالكترون ديبلاسمون طبيعه الحال كتكون واحد ليميسيون ديال ديك الغايون، وتا في هذه الحاله كتكون لي غايون اكس. دونك هاد لي غايومون يعني كاركتيريز باغ ان سبيكتر دو غاي كاركتيريستيك دو لا سيبل. يعني في هاد لا ميثود دو برودكسيون هي انتراكسيون الكترون الكترون، ماشي بحال الاولانيه. هذه كتكون واحد الانتراكسيون ما بين الكترون الكترون، يعني كيعطي واحد اللي كيخلينا تكون واحد البرودكسيون واحد الغاي. وهذاك الغاي بطبيعه الحال كتكون عنده هو اللي توجور اون غولاسيون فقط مع النوع ديال السيبل، النوع ديال الميطال اللي مستعمل. يعني في هذه الحاله يعني يكون كونستيت كو 1% دو غايومون اكس. يعني في هاد لا ميثود تعطينا سولومون 1% دو غايومون اكس، و 99% كتمشي سولون شالور تيرميك. وبطبيعه الحال الروندمون راه صغير بزاف، يعني 0,01% ديال الانرجي الكترونيك انسيدون كتكون جايه. دونك هادشي اش كيشرح لنا سلا اكسبليك par la faible probabilité que les électrons incidents يعني en collision avec ceux de l'atome cible. اش بيقولوا هنا؟ بانه يعني في هاد الانتراكسيون
يعني كاين واحد البروبابيليتي قليله ان الالكترون يتلاقى مع الالكترون. في هذه الحاله يعني خصنا نديرو بزاف ديال لي زانتيراكسيون باش نحصلوا على شويه ديال لي غايون اكس. يعني جينيرالمون في ليماجري ميديكال ولا في لي زابليكاسيون ميديكال ما كنخدموش بهاد لا ميثود، ما كنخدم دو برودكسيون انتيراكسيون الكترون، لانها يعني لا بروبابيليتي باش نحصلوا على اكس ضعيفه بزاف. سي بور سولا كنستعملو بزاف لا ميثود اللي هي الميثود ديال الانتيراكسيون الكترون نوايو. Maintenant, on passe à la technologie de production des rayons X en radiologie. Donc, هضرنا على يعني لي ميثود دو برودكسيون ديال لي غايون اكس، وشنو هما لي ميثود اللي كنستعملوها في لا برودكسيون ديال غايون اكس اللي كنستعملوه يعني في الدومين ديال ليماجري ميديكال. دابا غنهضروا على تكنولوجي دو برودكسيون ديال رايون اكس اون راديولوجي. يعني شنو هما لي كومبوزون ولا شنو هو لو سيستيم اللي كيسمح لنا اننا يكون عندنا واحد البرودكسيون ديال رايون اكس كونتيني. يعني نهضر على سبري فيزيك كيفاش، ولكن كيشكل غي اسيغينا هاد لي موفمون مع الالكترون مع لاطوم باش نحصلوا في الاخر على واحد لي غايون اكس. دونك يعني قبل ما نبداو نهضروا على التكنولوجي خصنا نهضروا على واحد ان بو ديستوار شغل هو الاول على يعني كيفاش تدار ديكوفرير ديال هاد، كيفاش حصلنا على هاد لي غايون اكس، يعني كيفاش تكتشف هاد لي غايون اكس. يعني هاد لي غايون اكس اول مره فاش يعني تم يعني الظهور تاعو ولا بان يعني ابارتير من هاد تيب دو كروكس. يعني هاد تيب دو كروكس هو واحد التيب هو اللي خلانا اننا نديكوفري هاد لي غايون اكس. بطبيعة الحال واش لاحظوا هو يعني الفيزيسيان ويليام كونراد رونتجين في 1895 لاحظ بانه كاين واحد ليميسين ديال واحد الغيوم اخر. كيفاش لاحظها؟ هو نورمالمون هاد الفيزيسيان هاد لو فيزيسيان هو دار هاد تيب دو كروكس. يعني هو انه باش يدرس لي زيفي ديال الباساج ديال هاد لي فيس الكترونيك دون واحد الغاز اللي هو غاخ. يعني يعني نقول لكم mais sans le savoir, ce type renforçait le support technologie, donc permettait d'obtenir des rayons X. يعني هاد لو سيبور هي او هازار، يعني ما كانش متوقعه، ظهر واحد الغيومو اللي هما لي غيوم اكس. يعني نهضروا شويه على التيب كروكس. هاد التيب كروكس كما قلنا داروا هاد الفيزيسيان هو باش يشوف الانتيراكسيون ديال هاد الفيسون الكترونيك مع لي غاز غاغ. بطبيعة الحال هاد لو تيب هو سان تيب هو اون فير او غين ان فيد، يعني في ان غيد نون بارفي ديال 10 بيسونس موان 2 مليمتر ميركور. بيان سور هاد لو تيب هو دار فيه في الداخل لي زيون بوزيتيف دو غاز غار يعني دون هاد لونسانت. يعني سي زيون بوزيتيف سون اتيري فير ان بلاك ميتاليك دو شارج نيجاتيف اللي هو الكاثود. فوالا لان بطبيعة الحال الكاثود غنشوف هادشي باقي من بعد، لان الكاثود هو كيكون مشارجي نيجاتيفمون والانود مشارجي بوزيتيفمون. يعني لي زيون بوزيتيف ديال الغاز غاخ بطبيعة الحال غادي يمشيو فيغ، يعني غادي اتيري باغ لانود الكاثود عندهم شارجي نيجاتيف. يعني l'interaction ديال لي زيون مع الكاثود بروفوك واحد ان arrachement d'électrons de ce dernier. يعني l'interaction ديال هاد الغاز غاغ مع هاد الكاثود عطا واحد l'arrachement ديال دي سيكترون. فوالا وهاد لي زيكترون يعني سون انتراكسيون زيكترون افيك اون بلاك ميتاليك دو شارج بوزيتيف. هاد لي زيكترون يعني سون اتيري بار لانود. طبيعة الحال هاد لانتراكسيون معنا عطات واحد الغيوم اللي هو غايو اكس. يعني في 8 نوفمبر 1895 هاد لو فيزيسيان بان ليه واحد الغيوم اللي هو انكوني ما عرفوش شنو هو، هي فاش سماه غايون اكس يعني سولون لانكوني ماتيماتيك اكس. من جات ديك النوطاسيون ديال لي غايون اكس. وفي 22 ديسمبر 1895 يعني رونتجين s'aperçut que هاد لي غايون inconnus étaient capables
de photographie en transparent. يعني le cours إيمان. داكشي علاش هو جا réalisa le premier cliché radiologique يعني على la main ديال sa femme اللي هي Anna Bertha. Donc Monsieur Oranger, il décrivait dans les jours qui les suivent quatre propriétés propres ديال هاد les rayons X. Et منها sont des rayonnements sont absorbés par la matière. Les rayonnements sont diffusés dans la matière. Et bien là كيكونوا كيتابسوربوا وكيدخلوا كيديفيزا. وهاد les rayons sont impressionnés sur une plaque photographique. Ou bien sûr les rayonnements هما des charges, c'est-à-dire يعني كيديشارجوا في le corps humain. يعني كيعطيو des charges du coup chargées électriquement. من 1901 يعني مسيو رونجي حصل على بروميير بري نوبل ديال هاد الريشيرش. توجور نبقاو في ليستوار واحد شويه ويظهر لو تيب دو كوليدج اللي هو كما كنقولوا تيب كوليدج تيب رايون اكس. هاد تيب دو كوليدج اللي هو انفونتي بار واحد فيزيسيان ان جون فيزيسيان اللي هو ويليام دافيد كوليدج في 1913. هاد الفيزيسيان يعني il est amélioré ou développé يعني tube de Crookes. Il est commercialisé هاد tube يعني société générale électrique في les États-Unis. فوالا كما شفتوا هاد لو تيب يعني فوا واحد السكسي كبير بزاف، واحد النجاح كبير بزاف يعني في لاغير سيرتو في لاغير مونديال فاش باسكو كانوا كيستعملوه في لي فواتير راديولوجيك ماشي في 1914 1918 يعني كيستعملوا هاد لي فواتير كيستعملوا هاد لو تيب اغايون اكس بور لي ديغنوستيك ديال لي باثولوجي ديغنوستيك ديال لي زورغان ديال الباسيون. Bien sûr, la conception technologique de la tube collège est en cours d'actualité. La majorité des tubes commercialisés de nos jours s'inspirant du même concept de tube de collège. Donc, principe technologique du tube collège. Donc, comme vous savez, le type de collège, c'est un type qui doit posséder trois éléments technologiques nécessaires à la création de rayons X. Il n'y a pas de création de rayons X, c'est trois éléments essentiels. Bien sûr, c'est une source des électrons au niveau de cathode, voilà. Parce qu'au niveau de cathode, il est chargé négativement. Bien. C'est une différence de potentiel, voilà. C'est très très élevé et qui permet d'accélérer les électrons dans le vide, dans le vide, voilà. Vers la cible métallique, il permettant la création de rayons X. يعني باش تكون لا كرياسيون ديال رايون اكس خصنا 3 éléments essentiels. خصنا source électron, خصنا différence de potentiel élevé وخصنا واحد لا سيبل ميتاليك. واضحه شي مفهوم؟ دابا غنبداو نشرحو كل واحد بهم كل واحد بوحدو. دونك لا source électron, la source électron est obtenue par l'effet thermoionique يعني de Richardson. يعني البرانسيب باين très facile simple. Le principe هو اناش كنديرو l'échauffement يعني pardon كنديرو يعني البرانسيب يعني كونستيتي دو بورتي ان فيلامون فوالا ان فيلامون هكا فيلامون سا لي سبيغ فيلامون باين يعني واحد سبيغ ديال واحد سلك رقيق يعني فيلامون يعني لا الوغ ايماغازيني اي الوغ ترانسمي او الكترون ليبيري. بطبيعه الحال كنعرفوا بان شنو هي الحاجه الوحيده الحاجه اللي تقدر تخلي الالكترون ليبيري منها كاين طومبيراتور يعني اي ميدا صوات طومبيراتور كبيره بزاف طبيعي الحال كيفاش كيبقى داك ليزون يعني باردون لينيرجي ليزون كتكاسا كو لي زيكترون ليبيري وكرينا واحد النياج ديال لي زيكترون اوتور ديال هذاك الفيلامون اوتور ديال هذاك باردون داك سبيراج ديال داك الفيل. Donc grâce à ce gain d'énergie, donc les électrons sont arrachés, les électrons sont arrachés du filament formant un nuage électronique autour des spires du filament. Maintenant, on va passer aux différences de potentiel. Donc, les électrons situés autour du filament sont attirés vers la cible. Voilà, يعني باش نمشيو من الفيلامون cible خاص une force électromotrice, la force اللي غندفعهم. Voilà la force باش كتكري باش واحد tension accélératrice. Il y a une différence de potentiel élevée. Et une différence de potentiel, généralement, قلنا
في لا راديولوجي كنخدم ما بين 40 150 كيلو فولت. طبيعة الحال بالي ب 1 كيلو فولت، يعني 41 فولت 42 43 وهي غادية. دونك هاد الفيلامون اوفيس دو كاثود الى سيبل لانود، يعني الفيلامون كيكون لا بارتي يعني ديال الكاثود اللي شارجي نيجاتيفمون والفيلامون شارجي بوزيتيفمون. دونك هنا كاين واحد ديفيرونس دو بوتونسييل. دونك بلي لا ديفيرونس دو بوتونسييل كبيره بزاف بلي لي زيكترون يعني كيمشيو بسرعه، يعني بواحد لا فيتاس كبيره. دونك بلي لاكسيليراسيون اي كون بلي لينيرجي سينيتيك دي زيكترون يعني كتكون لور دو شوك كتكون امبورطون. يعني كما قلنا في الاول بان واحد دو بارامتر اسونسييل باش تكون لا كرياسيون يعني رايون اكس، خصها تكون هاد لا سيبل ميتاليك تكون تري دونس او بليس كلما كان الانرجي ديال هاد لي زيكترون. يعني هاد دو بارامتر مهمين، يعني كانت الانرجي تكون الانرجي الكترون كبيره بزاف يعني كلما قدرت تكون لا برودكسيون ديال رايون اكس، وكلما كانت لا سيبل دونس كلما كتكون لا بروبابيليتي ديال البرودكسيون ديال رايون اكس. دونك هنا يعني كلما كانت فوالا لا فيتاس ديال لي زيكترون كبيره بزاف كلما غندخلو في لا غام دو برودكسيون ديال رايون اكس. Donc voilà comme ça. Et plus les rayons X sortants seront énergétiques, donc pénétration. Donc c'est quoi la relation entre l'énergie de l'électron et la vitesse, pardon, V, la tension, et la différence de potentiel. Et l'énergie est égale 1 demi mv au carré, est égale E fois E. بطبيعة الحال M راه هي la masse d'électron, و V هي la vitesse d'électron, est égale aussi E fois U. E, là, il y a la charge d'électron, E, il y a la différence de potentiel. Donc la relation entre l'énergie et la tension, E est égal E fois U. Le troisième élément essentiel, c'est la cible. Donc la cible, dans l'objectif est de créer une décélération brutale des électrons. Donc les électrons, parce qu'ils ont une interaction avec la cible, هنا كنرجعوا اول حاجه هضرنا عليها هي لا ميثود دو برودكسيون. يعني ها هو الكترون عندي جاي تلاقى مع واحد لا سيبل، وهذا سيبل باغ اكزومبل هي سيبل قلنا سا ماتيريو اونسومبل ديال باردون. دونك اون ريزومي، دونك باش نحصلوا على لا برودكسيون ديال رايون اكس خص ضروري تكون عندنا لا سيبل تري دونس، يعني دوات être suffisant dense mais aussi تكون بون كونديكتريس ديال لا شالور. علاش؟ باسكو فاش كتوقع ديك الانتراكسيون كتولي عندنا 1% ديال لي رايون اكس و 99% ديال لا شالور، يعني خص يكون بون كونديكتريس دا شالور باش ميكونش دي بروبليم. دونك لو روندمون بيان سور ديال ان توب اي اون تيرم ديال لي رايون اكس سي تري فيبل، يعني غالبا لي رايون اكس كيمشي من 1% 2%، يعني ما كيفدوش 2%، والباقي كيغريست ديال لا شالور. دونك لا شالور كي كغون بروبليم هي لا شالور. غنشوف من بعد كيفاش اننا لا شالور نحيدوها ولا نديمينيو نقصو منها. الوغ دونك دابا هضرنا على 3 إليمون اسونسيال. هضرنا على يعني هضرنا على الفيلامون، يعني هو الكاثود، هو جينيراتور دي زيكترون بين اوتر تيرم. هضرنا على دي دي بي ديفيرونس دو بوتونسييل كي اكسيلير هادوك لي زيكترون فيغ واحد لا سيبل اللي هي 3 إليمون. دونك باش نحصلوا على برودكت ديال رايون اكس تكون عندنا اش؟ قلنا دو بارامتر اسونسيال، هما تكون لي زيكترون تكون واحد غران انرجي، يعني انرجي سينيتيك. وهاد الانرجي سينيتيك باش كتجي من ديفيرونس دو بوتونسيال، يعني كلما كبرات الطونسيون كلما تزاد الانرجي سينيتيك ديال لي زيكترون. و بيان سور هذاك لا سيبر تكون حتى هي تكون دونس. دونك مثلا on va passer les caractéristiques technologiques de chaque élément constituant un tube rayon X. Donc voilà, généralement le tube rayon X qui constitue des éléments essentiels. منها قلنا la partie cathode اللي هي فيها الفيلامون وفيها واحد البياس اللي هي بياس كونسنتراسيون. كاين فوالا في دوزيام هنا بارتي كاين لانود اللي هو كيتكون من واحد كوبل روتور-ستاتور. فوالا واحد لاكس دو ترانسميسيون اللي كينسخ مع اللي كيكونفينيزي ما بين روتور-ستاتور و لو ديسك. هادو كاملهم يعني سون اونتورني باغ واحد لونسانت، يعني لونسانت اللي فيها يعني فيها لو فيد، ما فيهاش كاع لي موليكول.
بطبيعة الحال هاد لونسانت اللي بروتيجي باغ بواحد سيستيم هي لا كان دو بلومبي. وبيان سور بين لا كان دو بلومبي هاد لونسانت كاين واحد سيستيم دو ريفخوديسمون، وفي الاخر كتكون واحد لا فenêtre اللي كتخلي سي باسي ديال لي رايون اكس. يعني قبل ما يخرج لي رايون اكس بطبيعة الحال كيدوزو باغ واحد الفلتر وباغ ان دياغرام باش في الاخر يخرجوا على دي رايون اكس هما يوتيل. دابا غنجيو نشرحو كل اليمون بوحدو. لا كاثود يعني هو سي الاليمون اسونسييل بيان سور هو كونستيتيي ديال دو بارتي ولا دو زيليمون. بروميير اليمون اللي هو لي فيلامون، يعني كاينين دي باغايون اكس جينيرالمون كاينين دو فيلامون كنتلاقاو، دو فيلامون هما اللي كاينين. و سولو كونفيغوراسيون سواء كنقول دي فيلامون اون كونفيغوراسيون لينيير وكاين دي فيلامون اون كونفيغوراسيون باراليل سولون لو كونستركتور، يعني ما كاينش فرق سولون لو كونستركتور. ابخي كاين واحد الفرق بسيط غندوي غير نلاحظوه من بعد. من بعد فاش غنهضروا على لي فويو اوبتيك لي فويو تيرميك غادي نلاحظوا الفرق ديال هاد لا كونفيغوراسيون. الوغ كاينه ان بيس كونسونطراسيون يعني كي اكوي اي مانتيان اون بلاص، يعني لي فيلامون يعني هاد لي فيلامون راه كاينين وسط واحد البيس كتسمى بيس دو كونسونطراسيون. بيان سور هاد البيس دو كونسونطراسيون هي بليزيور غنشوفوها من بعد، يعني ماشي بالضروره البيس دو كونسونطراسيون هي دارت باش دير وسط هاد الفيلامون، ولكن عندها دي رول واحد اخر امبورطون. مزيان دونك كما كنعرفوا ان هاد لا كاثود يعني بطبيعه الفيلامون راهما شارجي نيجاتيفمون. دونك دابا غنهضروا على الفيلامون وغنهضروا على بريس دو كونسونطراسيون. بالنسبه للفيلامون بالنسبه للبيس دو كونسونطراسيون هاد لا بيس دو كونسونطراسيون هي ستان بلوك دو موليبدين يعني زيت تيغان 42 يعني كروزي يعني فوالا كروزي يعني باش ندير يعني دون او دو غوتيير فوالا كما حنا تشوفوا هنا يعني كونطون لي فيلامون كي سون سوا ديبوزي سوا لينيير ولا باراليل كما قلنا ديك الساعات. دونك كما قلت لوغو ديال هاد البيس على هاد الخوا غول اللي عندها. اول حاجه انك دومبيشي لا ديفورماسيون دي فيلامون لور دو جوفمون، يعني انك كتحاول ان تخلي الفيلامون فاش كيسخن الفيلامون يعني باش ما ديفورماش كتعاون انك تعطي لا فورم. ثاني حاجه هي انك ديفورمي هي ديتيرميني لا فورم ريكتانغولار دو فويو تيرميك. غنشوف باش هو الفويو تيرميك يعني كتعطي واحد لا فورم ريكتانغولار ديال الفويو تيرميك. هاد اللحظه عقل معايا مزيان غنهضر على الفويو تيرميك من بعد. سيغانت هي كنقصدو بها هي لاكسيد الميتاليك. بطبيعة الحال هذا هو الدور الاساسي هو لو رول تري امبورطون ولا امبورطون هو انك كتفوكاليزي ليزيكترون فيغ لا ولا سيبل لانود. هادشي ما تعرفوا بان في الفيلامون كيكون واحد النيوج الكترونيك شرحنا في الاول. هذاك النيوج الكترونيك يعني النيوج الكترونيك يعني راه كيديبلاصا اليد ديال واحد ديفيرونس دو بوتونسييل دي بي. دونك هذاك النيوج يدير ليه يعني يعطينا واحد اليد هذيك ديال ديفيرونس دو بوتونسييل. هذوك لي زيكترون كيمشيو فيغ لا سيبل اللي هو لانود، ولكن هذوك الزيكترون غادي يمشيو في بليزيور شومان يعني كي غيمشي نيشان كيطلع الفوق كي غيهبط لتحت. يعني باش هذوك لي زيكترون كاملهم يعني يتلوكاليزاو فيغ واحد البلاصه واحد يعني واحد بوين او باغ واحد سيرفاس بيان ديتيرميني في هذيك لا سيبل في لانود. هنا باش كيجي الدور ديال لو رول ديال هاد لا بيس دو كونسونطراسيون هذا لو رول المهم باسكو لا بيس دو كونسونطراسيون هي كتولي شارجي نيجاتيفمون. كنعرفوا ان لي زيكترون هما شارجي نيجاتيفمون والنيجاتيف مع النيجاتيف بطبيعه الحال كيكون واحد التنافر يعني ما كيبقاوش يعني كيكون واحد التنافر يعني ان هادوك لي زيكترون كيمشيو مجموعين في واحد لو شومان. هذاك هو الرول امبورطون ديال هاد البيس كونسونطري. الرول تاع امبورطون هو الفوكاليزاسيون يعني ديال لي زيكترون فيغ لي بيس وفوالا هاد لي زوطخ هما سون دي رول اللي هما سيكوندير. الوغ بالنسبه لي فيلامون دونك لي فيلامون سون دي سبيرال ميتاليك كما قلنا قبل في الاول هما من تنكستين يعني زي تيغا 40 تيغا 74 يعني هي كي ابور لي كاركتيرستيك سويفون هي لو شوا دو فيلامون ان تنكستين لانه يعني انه كيسيبورتي واحد لا طومبيراتور كبيره بزاف كتوصل طومبيراتور جوسكا 2350 دوغري. بطبيعة الحال هي طومبيراتور كيوصل للفيلامون ولكن راه كيوصل حتى 3000 جوسك معقدش 3000 شي حاجه في لا طومبيراتور دو فيزيون يعني باش كيدوم.
ثاني حاجه بان هاد الفيلامون اون تنكستيل لان كونستون اون بون كونديكسيون تيرميك، واهم حاجه انه تري ابوندون موجود. فوالا واحد ليماج ديال لي دو فيلامون اون كونفيغوراسيون هي باراليل. فوالا هذا كاين دو فيلامون قلنا كنتلاقاو بيت فيلامون غون فيلامون. يعني بيت فيلامون راه الغول تاعو هو الغول تاعو هو كنستعملوه بلا بان نشوفو يعني دي زيماج اون بون ديفينيسيون. جينيرالمون كنستعملوه في الراديولوجي بور لي زيكزامان بحال ديال البغا لا مان يعني الكود اكسيتيرا جونو، يعني بوغ لي زيماج لي هما يعني باش كيعطيو دو بون ديفينيسيون في الاكستريميتي. والغرو فيلامون يعني كيتعمل بوغ لي زيكزامان يعني بحال التوراكس اكسيتيرا، يعني سي دوموند واحد لينيرجي واحد سي دوموند بوكو ديال لي زيكترون. فهمتي لا يعني انك عندنا ان شارج تيرميك ايلفي. الوغ pour l'anode هو دوزيام élément قلنا essentiel. هو l'anode est un élément essentiel bien sûr du tube en rayon X لأنه هو doit être répondre à trois. هو أنه أول حاجة هو اللي ما كنشوفو ماشي كاين الانتراكسيون ديال لي زيترون معاه باش يعطينا في الاخر لي رايون اكس. دونك ايتر سوفيزون قلنا خص يكون دونس باش بور فافوريزي لا برودكسيون دي رايون اكس. يعني توجور قلنا في البرودكسيون كنستعمل لي في دو فريناج، ما كنستعملش في ديونيزاسيون ولا سميتو ولا الانتراكسيون الكترون كنستعملو انتراكسيون الكترون وايون هو فري دو فريناج. بطبيعة الحال خص يكون بوزي اون تمبيراتور دو فيزيون إلفي pour résister aux températures faisant suite une interaction électronique. قلنا حيت الانتراكسيون ديال لي زيكترون مع هاد لا سيبل ميتاليك اللي هو لانود كتكون عندنا 1% جيسكا 2% ديال رايون اكس و 98% كاملها سو فورم شالور. يعني خص يكون انه يعني خص تكون عندنا تمبيراتور دي فيزيون كبيره بزاف. الوغ طبيعة الحال خص يكون بون كوندكتريس يكون être bon conductrice thermique pour évacuer rapidement la chaleur. في الانود كاينين دو تيب، راه كاينين دو كونستيتيسيون ديال الانود، ولا كاين باغ اكزومبل كاين دو كونفيغوراسيون سواء انود فيكس ou انود tournant. Alors pour les anodes fixes هما les anodes fixes sont fabriqués en cuivre ان بون كوندكتور ديال chaleur. طبيعة الحال يكون واحد لاكوش ولا واحد لوغ سوندر امباسي بالتنكستان، لان في التنكستان فاش تكون الانتراكسيون هو لا سيبل ميتاليك هو الانتراكسيون مع ليزيكترون تنكستان. الوغ يعني باش بيرميتو نفافوريزي لا برودكسيون اكس. دونك التنكستان هو اللي كيخلينا يكون البرودكسيون تاع اكس. او كويفر كيدار يعني التنكستان كولي مع الكويفر هي باش انه يعني كيكون سان بون كوندكتور ديال لا شالور. بعد الحال يعطي واحد لا فورم هذاك لانود. دونك جينيرالمون هاد لي لانود فيكس كيتستعملوا في لي فيبر بويسونس بحال لي تيوب راديولوجي دونتير. في تيوب راديولوجي دونتير كنلقاو جينيرالمون لي زانود فيكس. باغ كونطخ لي زانود تورنو راه كيكونوا في لي كنستعملوهم في لي مويان بويسونس ولا هوت بويسونس نشوفو بحال هكا. دونك لي زانود تورنو équipement les types moyen et fort puissance. Alors est constitué de trois parties qui le couple l'autostateur ها هو كتشوفوا معايا. كاين l'axe de transmission اللي كتسمى l'axe de l'anode ها فوالا هو، وكاين ان ديسك اللي هي التيب الميتاليك. دونك غنشرحو كل واحد بوحدو. دونك le couple rotor-stator هاد le rotor c'est une partie mobile voilà située à l'intérieur du type. حيت le couple rotor-stator راه فيه ستاتور فيه الروتور. الروتور كيكون داخل ديال الغونستانت مع لو ديكس مع لاس، والستاتور كيكون l'extérieur ديال الغونستانت برا. Donc le rotor est une partie mobile située à l'intérieur du type يعني au niveau de son col يعني داخل. الكول هو واحد كول بحال تشوفوا واقع في لي زيماج من بعد. الكول هو شنو نقول لك هو واحد لا فورم في التيوب qui assure le mouvement de rotation. يعني rotation ديال هاد الروتور كتكون ما بين 3000 à 2000 tours par minute bien sûr du disque et de l'axe. Donc pendant l'exposition ديال يعني باش تحصل على رايون اكس يعني الاخر فوالا ليميسيون ديال ليزيكترون يعني كيكون هما لو ديسك يعني اون باراليل خدام يعني ديسك كيدور كتكون ليميسيون. ميمكنش نديرو ليميسيون ولا نوض هو فيكس.
Alors, cette mise en rotation est assurée par une induction électromagnétique grâce au stator, situé à l'extérieur du col du tube. كما قلت لك يعني البارتي ستاتور كيكون في الاكستيريور ديال لونسان يعني فوالا باش يكون لو ستاتور جينيرالمون كيكونوا سون دي موتور كيكونوا دي موتور سوا سانكرون فوالا كيكونوا هاد لو ستاتور كيكون سوا ليمون بيرمانون ولا سوي كيكون لو شون الكترومagnétique فوالا هاد لابارتي اليمونطاسيون غنشوفها في نوتخ البارتي بعدا غنناقشوها بوحدها. دونك لاكس لانود دونك هاد لاكس لانود هو اللي كيدير لاكس لانود هو واحد كيكون اون موليبدين يعني qui permet de transmettre le mouvement de rotation du rotor de la note. Voilà, il assure une isolation thermique. الداب موليبدين باش كيأسر واحد ليزولاسيون تيرميك ان لو ديسك راه كيسخن وما خاصك كطومبير توصل لو ستاتور. دونك هاد ناقص لا نوت راه اول حاجه هو كيدير ترانسميسيون يعني ديك لي موفمون ما بين لو ديسك روتور. ثاني حاجه راه هو ايزولون تيرميك دو روتور. ونحاول ان نطولوا ما اكثر الفونكسيونمون ديال هاد التيب ما نطيحوش البروبليم ديال مانتونونس اكسيتيرا. المهم كنشكركم بزاف على المتابعه وان شاء الله البارتي الجايه والفيديو الجاي ان شاء الله يكون تتمه ديال هاد لابارتي. ميرسي.